يصدون المشهد. تركيا اكو مطاحن خاصة تطحن طحين ويستوردونها الى العراق على طريق كردستان. شنو مادة الطحين؟ شنو مادة الطحين؟ اي طحين تركي، شنو المادة مالته؟ نسبة القمح الحنطة، النسبة مال القمح 20%، والباقي مو طحين. وهذه المادة مادة سرطانية، وكشفوها باقليم كردستان احد الناشطين، وصارت ضجة وماكو علم بالعراق. ومن حللوا الطحين وشافوا به الطامة الكبرى، منعوه يدخل كردستان، قام يدخلونه وين؟ المناطقنا، المحافظاتنا، مع مسؤولين عراقيين. كل الامراض يجي من الطحين تركيا. خلنا نشوفكم الفيديو الاول واشوفكم المادة شنو هي. روزانه 400 با 450. هذا سوى عليه تقرير بالكردي. بازار هريما كردستان. هذا الطحين الامن المخابرات كردستان والامن سووا عليه جرد او حملوه او ودوه للعراق.